هذا واقي شمسي يا البنات. بغيت نعاود لكم هذا الفيديو لانني كدرته وعجب بعض الاخوات وخلاو لي تعاليق سولوني عليه، ولكن malheureusement تمسح لي الفيديو بالغلط، وبغيت نعاودو باش هكا الناس اللي يعني الناس اللي ما شافوهش يشوفوه ويستافدوا ويعرفوا منين يشريوه ويعرفوا المزايا اللي فيه. وثاني حاجة ارخص ما يكون، ديما مع فيتو الرخا والرباخه. هذه حاجة زوينة ورخيصه، فين تقدروا تاخذوه وكيفاش داير من الداخل انا نوريه لكم، والمزايا اللي فيه ولاش تيصلح، واش la peau sensible ولا la peau normale ولا دهنية ولا جافة. المهم تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تستافدوا منه، راه زعما هذا المحتوى هذا ديال هذا الفيديو هذا راه زوين غادي ينفعكم، لان هذا الكريم زوين بزاف. وكما كتشوفوا راه ها هي la boîte قدامكم. من بعد ما تسمعوا المزايا اللي فيها وتسمعوا علاش تيلق، اللي بغات تاخذها تاخذ لها screen وتسول عليها. la marque ديال هذه هي اومغا. بالنسبة la boîte راها كبيرة، هانتوما كتشوفوا راني كنهزها في يدي هكا. la boîte راها كبيرة فيها 75 مليلتر. la boîte راه كبيرة، الحماية عالية 50 SPF. هانتوما كما كتشوفوا نقدر نقرب لكم هنايا وتقراو كاع المزايا اللي فيها. تقدروا ديروها les visages وتقدروا ديروها la peau ديالكم كاملة و les mains. زعما واللي عجبني فيها هي ما فيهاش الريحة naturelle، الريحة ديالها naturelle، زعما ما فيهاش شي ريحه هكا اللي كتشميها. مثلا اللي عندها la peau sensible وعندها التحسس من l'alcool راه ما فيهاش الريحة، عادية وبيضه ماشي teintée. دابا نحلها ونوريها لكم. والحماية عالية، يعني 50 SPF راه حماية عالية، يعني تلقى البشرة البيضاء والسمراء و anti-âge. هانتوما تشوفوا معايا anti-âge، يعني كت hydrater la peau ديالكم، يعني الا درتوها زعما راه فيها كفاية، يعني فيها hydratant، فيها واقي شمسي، زوينة بزاف la peau، يعني كتغدي. و la peau sensible هانتوما كما كتشوفوا la peau sensible، يعني الا عندك la peau sensible ديريها، عندك normale ديريها، يعني ما غاديش تضرك. وارخص ما يكون. شحال خديتها؟ خديتها ب 3.50 اورو من الدي، ولكن هي كدير الثمن ديالها لي normal كيدير 6.50 اورو فقط. ولكن انا مشيت ضربت دويره تما ولقيتها فواحد الجهة اللي كيحطوا فيها les offres، كتلقاي فيها كريمات، كتلقاي فيها بزاف ديال الحويجات في الدي. ولكن الا ما لقيتوهاش في الدي تاخذوا screen وتعطيوها la pharmacie او la parapharmacie كيجيبها لكم، الا ما عندكمش كيجيبها لكم. رخيصة، كدير فقط 12%، رخيصة 12% رخيصة. وبالنسبة لهاد المزايا اللي فيها يعني راه رخيصة بزاف، anti-âge و يعني sans parfum وزوينه la peau كاملة، les mains ليديدات ديالك، لوليداتك، الوجيه ديالك وليداتك، la peau sensible، يعني زويونه ما تخافيش عليها حتى الوليدات الصغار اللي اكثر من 3 سنين، يعني les bébés لا ما تقدروش ديروها، ولكن اكثر من 3 سنين تقدروا ديروها لهم. تيكونوا هكا خرجات، كيكونوا رحلات ديال الوليدات تخرجي معاهم، تنتيا تخرجيهم ديريها لهم ليديدات، ديريها لهم العنيق ديالهم باش ما تحرقهم. يعني هانتوما كما كتشوفوا هكا la boîte ديالها، حيت لها الغطيطيه ديالها، وهي كريمة blanche، يعني ما فيهاش ماشي teintée. هانتوما كما كتشوفوا كريمة، وهانتوما كما كتشوفوا راه ماشي سائله، انا غنديرها في يدي وغتشوفوها الكريمة ديالها راه خاتره ماشي سائله، وعاد على ذلك ما نشفاش، يعني ت appliquer ها للجسم ديالك بسهولة. انا نديرها على يدي دابا تشوفوا كي دايرة، زوينة بزاف الكريمة ديالها خاتره و blanche، كتخلي واحد اللمعان، والله البنات اقسم بالله واحد اللمعان في الوجيه ديالك، عاد على ذلك الريحة ما فيهاش، واحد اللمعان واحد الرطوبة، كيبان وجهك منور، surtout الا كنتي درتي ليه des masques ولا درتي ليه يعني مقشر، وهذا من بعد فاش كينشف لك الوجه ديالك بداك التقشير وداك الشيء، كتبغي شي حاجة hydratante داكشي، هذا راه زوين، منه واقي شمسي ومنه يعني. منعو crème hydratante الوجه ديالك. هانتي شوفي، غنديرو دابا ليدي وغادي تشوفي كيفاش دايرة la texture ديالو. بالنسبة la texture ديالو البنات راه خاثره، هانتوما شوفوا معايا كي دايره، يعني ماشي سائله. هانتوما ماشي سائله، ها هي عاقده خاثره، وكت appliquيوها يعني غير شوية تت appliquer، تقدر دير لك ليديدات هكا وكتعطي واحد اللمعان. انا ما عرفتش واش غادي يبان لكم واحد ال brillant. هانتوما كتشوفوا كيعطي واحد اللمعان la peau ديالكم، على ذلك انها hydrate، يعني كتغذي البشرة ديالك هكا اللي باش ما تيخليهاش تكمش ويجيوها التجاعيد. دائما خذوا اللي فيهم anti-âge و la peau sensible. واخا تكون عندك la peau normale ما خسرتو والو، خذوها la peau sensible، يعني باش ما تيوقعلكش حتى شي حاجة في البشرة ديالك. واحد اللمعان تيكون في البشرة ديالك، واحد ما عرفتش كيفاش نوصف لكم، تتبان لكم البشرة ديالك فيها واحد، كتبان البشرة ديالك بلي مغذيه ماشي ناشفه. هانتوما كما شفتوا زعما كريمة زوينة ورخيصه رخيصه، وكما قلت لك فيها la boîte راه كبيره. هانتوما كتشوفوا la boîte راه كبيره، ويعني هذا هو الوقت اللي علاش انا تنشارك معكم دابا هاد les crèmes هادو اللي جربت زوينين، لان اول حاجة لانهم زوينين، وثاني حاجة لانهم فيهم بزاف د المزايا ورخاص، يعني باش بلا ما تبقاو تمشيو تاخذوا داكشي غالي شاركت معكم هادو راه زوينين. يعني بحال هذاك اللي خديت اللي وريتكم ديال سيين، ماركة سيين، غتلقاوه اللي تنزل قبل من هذا، ماركة سيين، هذاك حتى هو زوين، هذاك فنيون وهذاك رخيص على هذا. ولكن هذا عاوتاني واخا كيدير 12% في البلاد او لا 6 الاورو 50 هنايا، راه كتمشيو les offres كتهزوه رخيص بزاف. والدي معروفة ب les offres، ديما تيكونوا عندها les offres، عندها واحد الطبيله فيها les offres، كل مرة وزهرك شنو كتلقى. يعني مرة تلقى crème hydratante، مرة تلقى كريم يعني اليدين ديال الرجيلات، كل مرة les shampoings، des crèmes pour les cheveux، بزاف ديال الحوايج. ومرة مرة الواحد يمشي تما. وحتى الا بغيتو تاخذوا هذه screen وتمشيو تعطيوها لالدي، توريها غير لهذيك السيدة اللي كتكون تما مقابله من الجهة ديال les maquillages وداكشي، كتوريها les photos وكتجيبوا لكم. حتى الا ما عرفتوش هي كتجيبوا لكم. اولا بالنسبة للناس اللي كاينين في البلاد، كما قلت لكم تعطيوه ال parapharmacie كيجيبوا لكم، هما كيجيبوا هادشي ديال برا بزاف. اولا الناس اللي كيدخلوا المكياج ديال برا كتعطيوهم وكيجيبها لكم، لان كاينين هاد les marques كاملين كاينين هنا، واخا في البلاد ما معروفينش، حيت حنا غالبا كنمشيو la pharmacie وكنشريو دوك les marques ديال la pharmacie.